حسان بن ثابت. العلم صيد والكتابة قيده، العلم صيد والكتابة قيده، قيد صيودك بالحبال الواثقة، فمن الحماقة أن تصيد غزالة، فمن الحماقة أن تصيد غزالة وتترك بين الخلائق طالقة. تقي أحمد من فرقة عبد الله بن رواحة. هم منعوا حمى الوقبى بزرب، هم منعوا حمى الوقبى بزرب، يؤلف بين أشتات المنون، فنكب عنهم درء الأعادي، فنكب عنهم درء الأعادي، وداووا بالجنون من الجنون. اسمي محمد أحمد واسم الفرقة حسان بن ثابت. قال الفرزدق هذه الأبيات: نزل المشيب فأين تذهب بعده، نزل المشيب فأين تذهب بعده، وقد ارعويت وحان منك رحيل، كان الشباب خفيفة أيامه، كان الشباب خفيفة أيامه، والشيب محمله علي ثقيل. اسمي نبراسمين واسم فرقتي عبد الله بن رواحة. لو كان هذا العلم يدرك بالمنى، لو كان هذا العلم يدرك بالمنى، ما كان يبقى في البرية جاهل، فاجهد ولا تكسل ولا تك غافلا، فاجهد ولا تكسل ولا تك غافلا، فندامة العقبى لمن يتكاسل. اسمي سعد هارون واسم الفرقة حسان بن ثابت. لكل شيء إذا ما تم نقصان، لكل شيء إذا ما تم نقصان، فلا يغر بطيب العيش إنسان، هي الأمور كما شاهدتها دول، هي الأمور كما شاهدتها دول، من سره زمن ساءته أزمان. محمد حامد من فرقة عبد الله بن رواحة. نظمت أسامي الرسل فهي صحيفة، نظمت أسامي الرسل فهي صحيفة، في اللوح واسم محمد تغراء، اسم الجلالة في بديع حروفه، اسم الجلالة في بديع حروفه، ألف هناك واسم طه الباء. قال امرؤ القيس هذه الأبيات: إذا التفتت نحوي تضوع ريحها، إذا التفتت نحوي تضوع ريحها، نسيم الصبا جاءت بري القرنفل، إذا قلت هاتي نوليني تمايلت، إذا قلت هاتي نوليني تمايلت، علي هضيم الكشح ري المخلخل. اسمي نبراسمين واسم فرقتي عبد الله بن رواحة. لا يمتطي المجد من لم يركب الخطرا، لا يمتطي المجد من لم يركب الخطرا، ولا ينال العلا من قدم الحذرا، ومن أراد العلا عفوا بلا تعب، ومن أراد العلا عفوا بلا تعب، قضى ولم يقض من إدراكها وترى. اسمي فهد أحمد واسم الفرقة حسان بن ثابت. رأيت الذنوب تميت القلوب، رأيت الذنوب تميت القلوب، وقد يورث الذل إدمانها، وترك الذنوب حياة القلوب، وترك الذنوب حياة القلوب، وخير لنفسك عصيانها. محمد حارث من فرقة عبد الله بن رواحة. إذا نام غر في دجى الليل فاسهري، إذا نام غر في دجى الليل فاسهري، وقم للمعالي والعوالي وشمري، وسارع إلى ما رمت ما دمت قادرا،
وسارع إلى ما رمت ما دمت قادرا عليه وإن لم تبصر النجح فاصبري. اسمي محمد قريش واسم فرقتي حسان بن ثابت. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه هذه الأبيات: رأيت الدهر مختلفا يدور، رأيت الدهر مختلفا يدور، فلا حزن يدوم ولا سرور، وقد نبت الملوك به قصورا، وقد نبت الملوك به قصورا، فلم تبق الملوك ولا القصور. محمد حامد من فرقة عبد الله بن رواحة. رأيت المنايا خبط عشواء من تصب، رأيت المنايا خبط عشواء من تصب، تمته ومن تخطي يعمر فيهرمي، ومن لا يصانع في أمور كثيرة، ومن لا يصانع في أمور كثيرة يزرس بأنياب ويؤطى بمنسم. قال حسان بن ثابت الأنصاري رضي الله عنه في رثاء النبي صلى الله عليه وسلم: ما بال عيني لا تنام كأنما، ما بال عيني لا تنام كأنما كحلت مآقيها بكحل الأرمد، أقيم بعدك بالمدينة بينهم، أقيم بعدك بالمدينة بينهم، يا لهف نفسي ليتني لم أولدي. جنيد علم من فرقة عبد الله بن رواحة. دع الأيام تفعل ما تشاء، دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء. اسمي محمد نديم واسم الفرقة حسان بن ثابت. أبلغ أبا مسمع عني مغلغلة، أبلغ أبا مسمع عني مغلغلة، وفي العتاب حياة بين أقوام، أدخلت قبلي قوما لا يكن لهم، أدخلت قبلي قوما لا يكن لهم في الحق أن يدخلوا الأبواب قدامي. محمد حامد من فرقة عبد الله بن رواحة. مهما تكن عند امرئ من خليقة، مهما تكن عند امرئ من خليقة، وإن خالها تخفى على الناس تعلمي، وكائن ترى من صامت لك معجب، وكائن ترى من صامت لك معجب، زيادته أو نقصه في التكلم، لسان الفتى نصف ونصف فؤاده، لسان الفتى نصف ونصف فؤاده، فلم يبق إلا صورة اللحم والدم. كعب بن مالك. دع الأيام تفعل ما تشاء، دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء. محمد حامد من فرقة عبد الله بن رواحة. أحبك يا شمس الزمان وبدره، أحبك يا شمس الزمان وبدره، وإلا مني فيك السها والفراقد، وذاك لأن الفضل عندك باهر، وذاك لأن الفضل عندك باهر، وليس لأن العيش عندك بارد.